بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. يسرنا أن نقف أمامكم لنهنئكم بهذه المناسبة العطرة، ونقدم لكم هذه الأنشودة راجين من الله التوفيق ومنكم القبول. أحب الصلاة وأشتاقها، وتسمو في روحي آفاقها. أحب الصلاة وأشتاقها، وتسمو في روحي آفاقها. أيا وقفة تستشف الوجود، وتجلو لنفسي طريق الخلود. تعلمني أن درب الحياة بغيري ولله درب الركود. صلاتي أردت للهدى والضياء، وعمت وجودي بنعم العطاء. أردتني كياني وحريتي، وأني على سنن الأنبياء. إذا ما وقفت أدي الصلاة، وعيت الوجود وعشت الحياة، وناجيت رب العلي القدير ليسلكني في صراط الهدى. خشوعي لربي لا لي سواه، فلست أسير بغير هدى. ويخشع غيري لعبد ضعيف، ويعبد غيري ضلالا هوى. ويخشع غيري لعبد ضعيف، ويعبد غيري ضلالا هوى. ويخشع غيري لعبد ضعيف، ويعبد غيري ضلالا هوى. أفلح من صلى على محمد وآل محمد.